السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على هذا الكونترول جافا اللي هو فايل شوزر. هذا الكونترول كيمكننا اننا نسيليكسيونيو شي فيشي في لا ماشين ديالنا ونكليكيو على اوبن. اون فوا نكليكيو على اوبن يعني كيدير واحد التريتمون معينه. حنا بيان سور اللي مكلفين بلا بروغراماسيون ديال البوطون اوبن، بمعنى حنا في نطاق ليكزارسيس ديالنا غنصوبوا واحد الفenêtre غنصوبوها هكا، غيكون فيها واحد المنيو فيها فايل وفيها اوبن فايل. اون فوا نكليكي على اوبن فايل على هاد لوبسيون هادي ولا هاد لايتم في المنيو ديالنا، غتبان لي هاد لونغلي، غتبان لي هاد فايل شوزر. غنسيليكسيوني واحد الفيشي، نسيليكسيوني الفيشي اللي بغيت. اون فوا نكليكي على اوبن، الكونتوني ديال هاد الفيشي هذا غنحاولوا نافيشيوه في لا زون دو تكست ملتيلين، يعني نحاولوا نافيشيوه فين؟ هنا في الوسط، في تكست اريا اللي عندنا. يعني غنديرو لا ليكتور ديال الكونتوني ديال الفيشي هذا، نقراو لي دوني اللي فيه، ولي دوني اللي فيه غنحطوهم في تكست اريا ديالنا. دونك فايل اوبن فايل، نسيليكسيونيو شي فيشي، نكليكي على اوبن، لي دوني يبانو لي هنايا. دونك هاد لوتي هذا مستعمل بزاف، كنستعملوه بزاف. الا رجعنا باغ اكزومبل غير الاكليبس، غنلقاو هنا فايل، ها هي اوبن فايل. نقدروا نسيليكسيونيو الا بغينا شي فيشي، الا بغينا شي حاجه نقدروا نسيليكسيونيوها مباشره ونكليكيو على اوفر. نتوكلوا على الله، نحاولوا. اول حاجه غنكريي كونستركتور ديال لا كلاس ديالنا، غنكرييو الفينيتر ديالنا، نديرو جي فريم اف ايكال نيو جي فريم، نعطيوها التيتر ديالها فايل شوزر. عفوا، غنديرو اف بوان سيت سايز، نحدو لا ديمونسيون ديالها 500. نديرو اف بوان سيت فيزيبل، نديرو ترو باش تكون لا فينوتر ديالنا فيزيبل. اف بوان سيت لاي اوت، ونعطيوها لا فالور نول باش نحطو لي كومبوزون بالطريقه اللي بغينا. غنكرييو واحد جي منيو بار، لان خصنا في ليكزارسيس ديالنا واحد المنيو بار، ها هي. دونك غندير جي منيو بار ام بي ولا بار ايكال نيو جي منيو بار. غنكريي واحد جي منيو مكتوبه فيه فايل، جي منيو ايكال نيو جي منيو، نعطيوهم بارامتر ديالو فايل، ليتيكيت ديالو. ابخي غنكريي واحد جي منيو ايتم ايكال نيو جي منيو ايتم، ها هي. ونعطيوهم بارامتر ديالو التكست اللي عندنا اللي هو open file. دونك هنا عندي open file هكا بوان. غنحاولوا ناجوتيو هاد ليليمون في المنيو ديالنا، غنقولوا منيو بوان اد ايتم، منيو بوان اد ايتم اي بار بوان اد منيو. في لابار ديالنا حاولنا ناجوتيو المنيو. اي على فان غنافيكتيو هاد لابار الفينيتر ديالنا. دونك غنقول له فريم، غنقول له اف بوان سيت جي منيو بار، نعطيوها لابار ديالنا. اكزيكوتيو، نحاولوا نشوفوا غير واش المنيو بان بطريقه صحيحه. دونك هنا مازال ما عيطنا لهاد الكونستركتور، غنديرو له مانيبيولاسيون نيو مانيبيولاسيون فايل شوزر، نديرو بوان فيرغول ونلونسيو ليكزيكسيون. شوفوا دوك هو عطانا المنيو ديالنا هنا فايل. المرحله الجايه غنحاولوا نشوفوا كيفاش نكرييو واحد تكست اريا، زون دو تكست. وهاد لا زون دو تكست غنحطوه فين؟ في لا فينيتر ديالنا. دونك غنديرو هنا تكست اريا، جي تكست اريا،
هكا égal new j text area et نديرو area point set bond ونعطيوها لا بوزيسيون ديالها set bond بغيناها تبان من الاول يعني لي كوردونيات دا x 0 y 0 دونك هنا نديرو نقدرو نديرو 20 ولا شي حاجه لا لارجور ديالها نديرو على حساب لا لارجور ديال ليكرون ديالنا نديرو 500 نديرو 500 وهنا نديرو 500 وهاد لاريا ديالنا نحاولو ناجوتيوها في لا فنوتر ديالنا f.add area كونترول اس ونكزيكوتي دونك هكا نحاولو نطلعو جات y نازله دونك لا زون دو تكست ديالنا ميتيلين هو هذا مي جات هابطه شويه بغيناها تجي من الفوق غنعطيها هنا 0 ونكزيكوتي دونك ها هي لا زون دو تكست ديالنا ميتيلين دابا الهدف ديالنا اون فوا نكليك على فايل اوبن تبان لي ديك بواط ديال شوا باش نعزل ديك فايل تشوزر باش انني ندير شوا نعزل الفيشي اللي بغيت غندوزو البروغراماسيون ديال ديك الايتم غنقول له ايتم ندير هنا item point add action listener point add action listener هنا نديرو new ولا نديرو par exemple add action listener هنا نديرو 10 par exemple مي علاش لان نورمالمون وغنرجعو ان هاد لا كلاس علاش لان الفايل تشوزر كياخد اون بارامتر ديالو الشاو ديالو كياخد فريم كياخد لا فينيتر فين غيبان بمعنى الا مشيت درت هنا نيو اكسيون ليستنر هكا نيو اكسيون ليستنر غيعطيني هنا نبروغرامي البوطون ديالي وانا الهدف ديالي من هاد البلاصه هادي هي انني ندير جي فايل تشوزر هكا ندير له جي فايل تشوزر égal new j file chooser نكريي فايل تشوزر et à la fin هاد الشوزر ديالي chooser point لا بغيت نافيشي غنقول له show open dialog هذا ونعطيه البارنت يعني هو عيبان في وسط شمن فينيتر لان ملي كنمشي نكليكي هنا كنكليك على اوبن كيبان لي ليل هاد لا فينيتر هادي شوف لا فينيتر الاخرى كديزاكتيفا هانت كتولي هادي هي اللي عندها لا مان وهذه كديزاكتيفا دونك هنا انا خصني نقول له شو اوبن دايلوغ هادي وهنا نعطيه 10 يعني لا فينيتر فين حنا نخدموا عليها لا فينيتر ديالنا شكون هي نورمالمون هي اف عندي بوين فيرغ دونك شنو درنا قلنا له هاد شوزر بوين شاو دايلوغ قلنا له ياش بينوا لنا في لا فينيتر ديالنا اللي هي اف غنمشي نيكزيكوتي نشوفوا واش غيبان لنا فايل تشوزر كليك على فايل اوبن فايل دونك ها هو بان لي فايل دايلوغ ديالي ها هو بان لنا فايل دايلوغ ديالي دونك انا موراها خاصنا ناخدو منين كليكيو على اوفرير بعدا نفيريفيو واش راه حنا كليكينا على حيت ربما نكليكي نعزل شي فيشي وفي التالي نكليكي على انولي دونك خصني نكون متاكد انه من بعد ما بانت لي هذا خصني نكون الا كليكيت على اوفرير عاد نحاول نفتح الفيشي وفي هذه الحاله هذه خاصني نقول له هاد الشاو دايلوغ كترجع لنا واحد لا فالور نيميريك اونتي اللي هي انت ندير لها ريزولت يعني واش هاد ريزولت نقدروا نعرفوا منها غير واش كليكينا على اوفرير يعني تريتمون خصها دار ولا كليكينا على انول سافو دير درنا انولاسيون ديال لوبيراسيون دونك الا كانت اف ريزولت ايغال كاينه واحد الفالور كونستانت في جي فايل تشوزر ريزولت لا ايغال جي فايل تشوزر بوين كاينه فالور كونستانت اللي سميتها ابروف هاد اوبسيون هادي كتقول لي الا كانت لا فالور ديال ريزولت كتساوي ابروف اوبسيون بمعنى انت لوبيراسيون ديالك فاليديتيها يعني كليكيتي على اوفرير دوك انا تنقول له الا كليكيت على اوفرير هاي هنا فين خاصني ندير التريتمون ديالي
هنا عندي واحد تريتمون عندي هنا سيسو، نشوف يبان لي اوفرير، وغنمشي لهنايا از ندير بمعنى السيد راه دار انولاسيون، عندي سيسو وندير انولي. على اكزيكوتي نشوفو شنو يعطينا. دونك الا مشينا كليك على فايل اوبن فايل، هيا بانت لنا، نحاولو نكليكيو على انولي، هو قال لي هنا راه انولي، بمعنى ما لقاش ان لا فالور ديال الريزولتا كتساوي فايل تشوزر ابروف اوبسيون. غنمشيو نديرو اوبن فايل، غنكليكيو دابا على نعزلو شي فيشي باغ اكزومبل، نمشيو للبيرو باغ اكزومبل، نسيليكسيوني شي فيشي، نسيليكسيوني هذا اوفري. دونك دابا هنا هاد لوفيرتور اللي دارها لنا، لا حنا مازال ما درنا التريتمون، لان هاد لوفيرتور فتحها لي في نافيغاتور حيت هاديك الباج اش تي ام ال. دونك غنرجع غنسيليكسيوني شي فيشي تكست، نحاولو نديرو شي فيشي تكست، فايل اوبن فايل، غنمشي نسيليكسيوني شي فيشي تكست، داتا ستوك اوفرير. دونك ها هو الفيشي تكست ديالنا اللي عزلنا، ها هو فتحو لنا هنايا. دونك هنا الهدف ديالنا ملي كليك على هاد لوبسيون هادي شنو ندير؟ نريكوبيري الشومان ديال الفيشي اللي سيليكسيوني، نريكوبيري الشومان ديال الفيشي اللي سيليكسيوني، والكونتوني ديال هاد الفيشي اللي غنسيليكسيوني يتحول لي لين يتحول لي التكست، يتحول لي التكست اريا ديالي. دونك اول حاجه خصني ناخذ الشومان ديال الفيشي اللي تسيليكسيوني. الا بغيت ناخذ الشومان غنديرلو فايل اف ايغال فايل تشوزر ديالنا واللي هي سميتها شوزر هكا بوان، ونقول له جيت عطيني الفيشي اللي سيليكسيوني، جيت سيليكتد فايل. ها هي ناخذ لا فيشي اللي سيليكسيوني، موراها خصني باش ندير تريتمون ديال الفيشي خصني ناخذ الشومان ديالو. نمشي هكا نقول امبورت، غناخذ الشومان ديال هاد الفيشي، غنقول له string chemin ولا سميها فايل بات باغ اكزومبل ايغال اف بوان جيت بات باش ناخذ الشومان ديالو ديال الفيشي. دونك هاد الفيشي هذا خصني نفتحو اون مود ليكتور باش نقرا الكونتوني ديالو، والكونتوني ديالو نحطهم في التكست اريا ديالنا. دونك غنمشيو نديرو بيان سور باش نقراو ممكن نقراو بزاف ديال الطرق، غنمشيو نديرو فايل ريدر، فايل ريدر fr ايغال نيو فايل ريدر، هنا نديرو لها اف كاريمون مباشرة. دونك هنا قلت له فتح لي هاد الفيشي اف اون مود ليكتور، فتح لي فيشي اف اون مود ليكتور، مي هاد لوبيراسيون خصها تكون ما بين تاعكاش لان احتمال تجينيري ايرور. اي ابخي غنديرو بافرد ريدر واحد زون ميموار، غنحولو لها بافرد ريدر زون ميموار، غنحولو لها الكونتوني ديال الفيشي ديالنا. دونك ديك الفيشي اللي عندنا اف ار اللي هو الفيشي اللي تسيليكسيونا بافرد ريدر، غنقولو له بي ار ايغال نيو بافرد ريدر هكا، ونعطيوها اف ار بحال اللي كنقول له فتح لي فيشي اف ار اون مود ليكتور. ديجا راه تفتح اون مود ليكتور، كنقول له دابا حول لي الكونتوني ديال فيشي اف ار للبي ار. دونك خصني نقرا لي لين اللي عندي في الفيشي، نقرا لي لين ونجمعهم كاملين. المهم هذا اسوس نقدروا نبنيو عليه، ايكال بي ار بوان ريد لاين، نقرا حنا قرينا لا لين الاول وغنديرو بوكل طونكو مازال ما وصلنا طونكو لين ديفيرون دو نول. طونكو لين ديفيرون دو نول خصنا ديك لا لين. دونك هنا خصني هنايا ندير ايو اكسبشن، علاش؟ لان ريد لاين فونكسيون خصها كاينه في ايو اكسبشن ما كايناش في فايل نوت فون. نديرو هنا ايو اكسبشن، نامبورتي ايو اكسبشن. دونك لوبيراسيون ديال ليكتور راه ملي انبوت اوتبوت ريد لاين راه ليكتور، يعني فين داخله فليكس شنو هي ليكسبسيون اللي كتريتيها؟ هي ايو اكسبشن، حيت هنا ريد لاين ليكتور يعني انبوت. دونك ابخي شنو غنديرو؟ نديرو انشان كاركتر سترينغ هكا، هذا هو اللي غنديرو فيه الكونتوني ديال الفيشي.
تسميه content في الاول نعطيه شينفي، اي هنا في كل ايتيراسيون غنقول له content بلس زيد عليها اللين اللي قريتيه من الفيشي بلس اوتور على لين هكا. دونك وهكا غنكونو قرينا من الفيشي ديالنا، قرينا لا لين اللي قريناه زدناه على كونتوني، وموراه درنا اونتي سلاش ان باش يرجع لي ستاك، باش في التالي كونتنت غيكون فيها هي الكونتوني لي لين اللي كاينين في الفيشي اللي سيليكسيوني. دونك غنقولو دابا لين ايكال بي ار بوان ريد لاين، نقراو لا لين سويفونت. عاوتاني واش لين ديفيرون دو نول، الا كان لين ديفيرون دو نول غنقبطو ديك لا لين ونزيدو على الكونتوني ونحطوه في الكونتوني وموراه نرجعو للستاك. عاوتاني نقرا لا لين سويفونت حنا ماشيين. على فان غنديرو بي ار بوان كلوز اي غنديرو اف ار بوان كلوز، نفيرميو الفيشي ديالنا اللي مفتوح. اي غنحولو لي دوني اللي عندنا غنحولوهم لاش التكست اريا ديالنا. غنقولو تكست اريا سميتو تكست اريا، شنو سميتو؟ نشوفو السميه ديال تكست اريا ديالنا سميتو اريا. دونك هنا غنقولو اريا بوان سيت تكست ونعطيوه كونتنت. قلنا له حطنا الكونتنت اللي هو الكونتوني ديال الفيشي فين؟ في الزون دو تكست ملتي لين ديالنا. دونك كنحاولو اكزيكوتيو ونشوفو شنو يعطينا كريزولتا. فايل اوبن فايل، نمشيو نعزلو شي فيشي دي، نعزلو هنا شي فيشي، نديرو فيشي ستوك داتا، حتى هي داتا ربما تكون فيها شحال داتا. دوكا هو حط لي داكشي اللي عندي في داتا حطو لي في تكست اريا ديالي. نكليك على فايل نعزل واحد اخر، نمشيو لهنايا من شي بلاصه فين يكون عندنا لي فيشي تكست، نعزلو شي فيشي تكست واحد اخر ستوك، هذا عارفين شنو فيه اوفرير. دوكا هو عطانا الكونتينيو ديال الفيشي تكست ديالنا. كنتمنى هاد الشرح ديال فايل تشوزر يكون واضح. دونك باش نديرو ريكابيتولاسيون غنمشيو حنا بروغرامينا هاد لايتم هذا، قلنا له ايتم بوغ هاد اكسيون ليستنا، قلنا له اون فوا تكليك على ديك الايتم غيكريي واحد فايل تشوزر، تشوزر يافيشي لنا ديك البواط ديالوغ ويريكوبيري الريزولتا ديال الشوا ديال ليوتيليزاتور. الا ليوتيليزاتور عزل اوفرير، هذا هو التيست اللي كيقول لي انه عزل اوفرير، كنريكوبيري ياش الفيشي اللي سيليكسيونا ليوتيليزاتور فايل بات ما احتاجيناهاش في هذه الحاله هذه. موراها فتحنا الفيشي اللي عزل ليوتيليزاتور اون مود ليكتور، حولنا الفيشي اللي عزل ليوتيليزاتور الميموار، قرينا لا لين الاول، اجيتنا لا لين الاول على هاد كونتنت باش في تالي هاد الكونتنت هي اللي كنجمعوا فيها لي لين كاملين. كونتنت اشاك فوا كنزيدو عليها لين نرجعو للسطاك، ودزنا قرينا لا لين اللي موراها فيرمينا البافر ديالنا، فيرمينا الفيشي ديالنا، والكونتوني اللي كان عندنا في الفيشي حطيناه في لا زون دو تكست ملتي لين. كنتمنى ان الشرح ديال هاد ليكزامبل يكون كان واضح. بيان سور الا كان عندكم شي تعليق ولا عندكم شي اضافه ولا شي اسئله تقدروا تطرحوها في لي كومونتير، والسلام عليكم.